خدنا قبل كده مواضع الهمزة المتوسطة. طيب مين يقول لي موضع الهمزة المتوسطة على إيه أو على إيه أو على إيه؟ مريم ها؟ على الألف وعلى الراء وعلى الياء أو ساعات على الصاد. شاطر. طيب عاوزين كلمة فيها همزة متوسطة على ألف. همزة متوسطة على ألف وتقول لي موضع الهمزة وموضع ما قبلها. ها تعال. على الصوت اللي يجي على الصوت. شاطر. ها اقرا الكلمة. موضع الهمزة متوسطة على ألف. علي صوتك. شاطر. ساكنة وما قبلها مفتوح. طيب عاوزين همزة على ألف في كلمة تانية. ها تعال. يبقى الموضع عندي هنا ديت الهمزة ساكنة وما قبلها مفتوح. يبقى دي قاعدة من قواعد وضع الهمزة على ألف. نشوف موضع تاني. ها شاطر. ها علي صوتك. كلمة ايه؟ كلمة قرأت. الهمزة هنا متوسطة على ألف. وضع الهمزة ايه؟ مفتوحة وما قبلها مفتوح. برافو عليك. قرأت. يبقى ده موضع تاني للهمزة. الهمزة هنا الهمزة مفتوحة وما قبلها مفتوح. ادي بعد كده اهو. اذا كانت الهمزه مفتوحه وما قبلها مفتوح تكتب على الف. اذا كانت الهمزه ساكنه وما قبلها مفتوح تكتب على الف. طب عاوزين وضع للهمزه على واو. وضع للهمزه على واو. ها تعال. الهمزه المتوسطه على واو. نشوف كلمه. ها شاطرة. ها اسمها ايه الكلمة اللي كتبتها زميلتكم؟ يؤدي. الهمزة هنا ايه؟ ها؟ وما قبلها. يبقى دي قاعدة من كتابة الهمزة المتوسطة على واو. الهمزة مفتوحة وما قبلها مضموم. يبقى إذا كانت الهمزة مفتوحة وما قبلها مضموم تكتب على واو. يبقى دي قاعدة من قواعد كتابة الهمزة المتوسطة على واو. حد تاني يكتب همزة متوسطة على واو في موضع آخر. ها؟ شاطر. كلمة ايه؟ مؤمن. كلمة ايه؟ الهمزة هنا ايه؟ وما قبلها مضموم. برافو عليك. يبقى دي قاعدة ثانية اهي. إذا كانت من الهمزة ساكنة وما قبلها مضموم تكتب على واو. طيب خدنا كده الهمزة المتوسطة على ألف والهمزة المتوسطة على واو. عاوزين همزة متوسطة على ياء. ها همزة متوسطة على ياء. تعالى شطار. كلمة ايه؟ وسائل. ها
الهمزة هنا برافو عليك. الهمزة مكسورة وما قبلها مد. يبقى دي هنا الهمزة مكسورة وما قبلها مد. يبقى إذا كانت الهمزة مكسورة وما قبلها مد تكتب على ياء. مين تاني يكتب لي موضع آخر للهمزة على الهمزة المتوسطة على ياء؟ تعال ها. بس مش عاوزين مد يبقى همزة مكسورة وما قبلها مد، عاوزين شكل آخر. ها الهمزة المتوسطة على ياء. احنا عاوزين حاجة غير ما قبلها مد. ها عاوزين حاجة مختلفة عن الهمزة المكسورة وقبلها مد. ها مين يجيب لي شكل آخر؟ احنا قلنا الهمزة مكسورة وما قبلها مد، قائل شاطر. هنا مكسورة وما قبلها مد شبيهة بما قبلها. عاوزين همزة على ياء ما تكونش ما قبلها مد. ها تعال خش شاطر. ها متفائل برضه مكسورة وما قبلها مد. عاوزين همزة على ياء ما يكونش قبلها مد. تعال تعال زين. الهمزة هنا ايه؟ ساكنة وما قبلها مكسور. برافو عليك. يبقى دي قاعدة تانية اهي. يبقى مش كله الهمزة مش بتكتب على ياء لازم قبلها مد وهي مكسورة، لا في قواعد تانية أو في أشكال تانية. يبقى هنا الهمزة ساكنة وما قبلها مكسور. يبقى كده خدنا قاعدتين للهمزة المتوسطة على ألف والهمزة المتوسطة على واو والهمزة المتوسطة على ياء. طب نيجي للهمزة المتطرفة. الهمزة المتطرفة برضه بتكتب على إيه؟ على الصح وعلى الألف وعلى الواو وعلى الياء. إحنا بناخد موضوعين النهارده. قال لي هناخد الهمزة المتطرفة على السطر وعلى الياء. وطالما همزة متطرفة تبقى ايه؟ آخر حرف. برافو عليك. تبقى في آخر حرف. عاوزين بقى حد يكتب لنا همزة متطرفة على السطر الأول. تعالى